ارجع لي ارجع لي، انا قلبي معاك يا كريستو يا احلى ملاك. بتقول ايه يا عم؟ اللي انت بتقوله ده كده بقى هترقد احلى؟ بقول لك انا الاحلى. قول لي امضي حاله تعتبرها في جيبك خلاص. اللهم صل على النبي. يا جماعه يا جماعه افرحوا، مات يوم جمعه، يعني كلها يومين ونبقى لحد.